Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله مناح. واليوم رجعنا لكم بهذا الفيديو. اليوم نصور، خطر لي على بالي إني نصور، ليش ما نصور part 1، part 2، part 3، part 4؟ ليش ما نصور هلا بهذا الفيديو اللي عم تتفرجوا؟ نصور هلا بهذا الفيديو. وحدة وانتي سمعي يلا اوف وميج انا ويا مع القو. في منهم قالوا cringe، مو انتي cringe، انتي cringe، ما تقولي عليها حرام. نشوف الكومنتات، لسه ما قرأتهم، ما حطيت شي ولا سويت شي. يلا بلش. كم like على؟ اوه ما شاء الله، شكرا guys، شكرا شكرا. هلا اول comment: صرت اشوفها اكتر من اهلي. ايه والله جد. لا تكذب، دوري كذب ثاني. هذا صبي مو لا تكذبي. ايه تكذبي، هذا صبي مو بنت على فكرة. تاني comment: اليوتيوب كلها هالبنت صارت مشهورة. يعني عادي تصير مشهورة عادي، يعني كل شي عادي اللي باليوتيوب، يعني عم بصير شغلات، يعني كل شي عادي. يعني ما تقولوا يعني مشهورة وكتير هي cringe، ما كله يصير هيك. نروح ال comment الثالث: صرت أشوفها أكتر من نفسي. شلون يعني؟ هاي ما فهمتها، لأنه نفسي ما لقيت نفسي، يعني شلون، إيش قصدها؟ المهم بنروح على الرابع: اليوتيوب كله يشوفها وأنا أشوفها أكتر من أهلي. طبعا يعني وأنا كمان صرت أشوفها أكتر من أهلي، لأنه كل شوي يعني كل دقيقتين، يعني مو كل دقيقتين، كل ثانية وحدة بتطلع قدامي. صارت شوفها أكتر من أهلي، أكثر من أهلي يعني مو أكتر. المهم معلش عادي، وأنا كمان ما بعرف أكتب. المهم والله والله لعنت أبو فطسنا بهالبنت، خلص بقى استحوا. يعني حق تقول هيك، أنا كمان كتبت هيك، بس يعني ملا تقول أوف أوف، ما ملا هاي يعني كتير صايرة تشوف حالها. المهم يلا إيش مجاوب؟ ايه والله يعني ترى حرام، هو حركات ترند لازم تكون طفولية و cute، يعني تركوا الكرة الأرضية ما بعرف كلها إلى فيها بال100 مليون متصنعين وجوع هذه. يا جماعة إذا أنتوا بتعرفوا تقرأوا اقرأوا هاي الكتاب يلا. يوتيوب باختصار، يوتيوبي باختصار إيش؟ هاي ضحكة. أنا صرت أشوف بنت أكتر من أهلي والله، وش وضعها؟ إيه والله يعني ليش الكل بيحكي عنها؟ مثلا أنا حكيت عنها تمام خلاص، يعني حكيت مرة، بس أنا دخلت على قناة وحدة ما بعرف إيش اسمها، مصور 3 مرات، 3 ب3، يعني ما بعرف كيف تحصل على مشاهدات. تفضل تفضل. ايه والله يعني شلون تحصل؟ يعني المهم مو جميلة وهيك، مثلا بيقول عليها cringe، في مثلا بيقولوا اني انت cringe، مو هي ال cringe، يعني هيك بصير شغلات. صرت اشوفها اكتر من اسمي. ايش دخل اسمك؟ عادي يعني، عادي، لا عادي. هلا اسمك يعني ما بعرف، هذا مو شخص ولا انسان ولا بيحكي ولا بيسمع ولا ولا شي. هون حط قلب. قبل كنت اشوف BTS طبيعي، بس دحين صرت اشوفها اكتر من اهلي، صرت اشوفها في دقيقة 20 مرة ورا بعض. ليه البنت تجنن ما شاء الله عليها، دخلت قلبي بسرعة. بس أناس يقولوا عنها cringe. يعني في منهم بيدخلوا فورا القلب. والله عندك صح، والله عندك صح، كل ما أدخل على يوتيوب تخرج لي هذه البنت. مثلي والله مثلي، داخل لي فيديوهات إلى استعمل غنية. دخل لي فيديوهات إلى يستعملوا غنية. شيء لا ترند اليوتيوب. اي والله يا ربي اليوتيوب كافي والله العظيم، تعبنا. لا تتنمر 24 ساعة تنمر تنمر. هي حتى ضحك، يعني عم تضحك بس مو أكثر منج. لمي حلمي ولا لمي ما بعرف. واضح إذا عم تتفرج هذا الفيديو إيش معناتها هاي؟ إذا أنت عم تتفرجي هلا هذا الفيديو فيديو هي قولي لي إيش معناتها هاي، أمان الله. واضح ترى دخلتي على الصوت، دخلتي على الصوت ما فهمت. توا طلعت لي، يا ربي يا ربي. أحبكم. sorry شارته. ها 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 ها. أكيد يعني ليش أحبكم؟ ها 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 ها. أكيد ليش؟ what؟ شو في يا جماعة؟ شو في؟ البنت كلها cringe. اي والله يعني ما بحسن أقول جنس الإنسان كتير من بعد. جوز هي ما cringe، هي بس بدها متابع، بدها مصاري أو أي شيء. لا أنا ما مشان المصاري، يعني حكيت هذا، حكيت شيء يعني مو مشان المصاري، مشانكم يعني مشاني، مو مشان المصاري ومو أي شيء. يعني هلا أنا إيش رد يا أخي؟ والله العظيم مو cringe، انت cringe بس تنمر. يا جماعة انتو شفتوا وجهي أصلا؟ عم تحكوا هيك شي؟ احترمي حالك، لا cringe. okay دخل انتي، دخل انتي اصلا. بعرف بس ما بس بت بس بتستاهل ازبط لها كتابتي. هون حتى love يعني شي حرمان الطفولة. يعني قولوا لي ايش معناتها حرمان الطفولة؟ في بنت كاتبت لي اول شي، انت بتعرف ال cringe ايش معناتها؟ معناتها هي ما بتعرف، هيك عم تسأل. لو كم في شخص، والله والله العظيم بس شخص اني سألني هذا السؤال، الكل بيعرف ان ايش معناته cringe، بس سألني، يعني معناته هي ما بتعرف، هي بتسألني. اوف من cringe ها صارت مشهورة. إيه كأني عم تغار ولا ايش؟ انا هيك عم بحس. احم احم. هيلو هي هيلو يا شقولطات شقولطات شوكولاتة قصدها، ما بعرف. اهي مرة استحي، اهي مرة استحي، يعني مرة استحي. راح اساوي cringe يها عشان اصير مشهورة. ياي هي ضحكتني كتير، يعني ايش دخل هي كمان ضحكت لها. يلا هاي كتير كأني، يلا هاي انا ضحكة. يا ربي راح اساوي cringe زيها. يعني شفيكم عالبنت، انتو ترضون اسمكم يطلع بكل مكان، ايش دخل الاسم؟ ويقولون عنكم cringe. لا طبعا ما ترضون، هيا لا عاد تقولون عن احد cringe، تراهم بشر، بشر زينا، يحسون عندهم مشاعر. والبنات قاعدة تسوي محتوى يجيب مشاهدات لنفسها، هذا ما عجبكم إذا ما عجبكم المحتوى مو لازم، وارضوا لنفسكم ما ترضوه لغيركم. هاي البنت حقها يا كمان حط لك like ولا قلب ولا ايش ما بعرف. كمية ال cringe طاقة 1000 1000 طاقة، يعني كأني هي sonsuzluk. شكلك مش عارفة شو يعني cringe. قصدك انتي مش عارفة ايش معنى cringe. قولي لحالك هذا الكلام. ايش انا رأيتك كيف كمية شو يعني cringe؟ يا ربي، هذا السؤال، هذا اللي اول. هلا بفرجيكم بالنص الفيديو. شوف هذا صورته، احفظوه. شوف هذا ايش معنى شو يعني cringe. Cringe ايه. اسكتي يا رب تعتزلي، ايه تعتزلي ما شاء الله. البنت احلى منك، صح لك جمالها. يا جماعة ما تسألوا هيك شي. شفتوني اول شي انتو؟ شفتوني؟ عم بسألكن لألكن، شفتوني شي؟ لا. ليش بتقولوا احلى منك؟ ليش؟ يا لك صار يا جماعة. يا ما عاد يتبع cringe المه يا جماعة هون ما فهمت شي. انت cringe مو البنت، مو البنت. ماشي بضحك يا جماعة، ماشي بضحك يا ربي. تمام يا جماعة، خلص خلصنا هذا الفيديو. افرجيكم وينه كون هاد اول شي، كون نفسه هاد. صرت اشوفه اكثر من. يا اخي اذا ما بتعرف cringe ايش معناتها ليش بتسأل؟ ليش يعني؟ بس افهم ليش بتكتب، ليش بتسأل، ليش تسوي هيك يعني؟ يا جماعة خلص يعني، خلصنا ال part 1. اذا بدكم part 2 حطوا لي بال comment واشتركوا بالقناة و حطوا like، وما تنسوا انه بحبكم كتير. بس يعني ما تسألوا هيك سؤالات، انا كتير هيك عندي مشاعر كتير ببكي. يا جماعة انتوا بتبكوا شي؟ ملتنا بتبكوا شي؟ يعني هيك حيوان، قطة مثلا، قطة مثلا كتير مرضانة بتبكوا عليها شي؟ يعني انا هيك شي، هيك شي. يلا يا جماعة، okay سلام.